اب شهيد سي محمد مؤمن، اب شهيد عبد المؤمن. نعم. علاش تغششنا؟ على الشيء اللي صاير فيه، على الاستقبال هذا. هذا الاستقبال هذا معناها اهانه يا شهداء، هذه اهانه للشهداء. علاش؟ من جهه معناها يبداو بالشهداء. هاي لا. علاش؟ كيفاش؟ شنو اللي كيفاش شفنا كيفاش؟ لا، على الكلام كله معناها الواقع ماهوش معناها لا للثوره معناها ولا الرجال الكبار واقفه، كرهوا هما واقفين، فنانين والحزب الحزب. 4 سنين معناها اليوم معناها المحكمة معناها ومن شيء معناها الدولة صارت الآن. هذا كلام هو. شنو نظرتوا اليوم؟ شنو استفيدوا؟ شنو نظرنا؟ جونا بعثونا، قالوا لنا السيد الرئيس باش يحكمنا على 14. هذاك هو، هذاك هو. طالبين حقوقنا، طالبين حقوقنا، كشف الحقيقة وحقوقنا، فهمت؟ معناها نتاع أولادنا اللي ماتوا بدون ذنب، على خاطر معناها تو كان ينوه بهم ومن جهة، فهمت ولا؟ معناها هذا حط باطل ما حطوا قمة الشفافية كلها من أي جهة كانت. ما عندنا حتى شيء معناها في الموضوع.